du premier ordre شنو فيها؟ كتكون فيها واحد اللعيبة والديريفي ديالها، يعني أنا باغا ندخل الزاد، يعني غادي ندخل الزاد والديريفي ديال الزاد، داك الشي علاش درنا البخيم، فهمتوا؟ داك الشي علاش درنا البخيم صافي، بديت كنحاول ندير الزاد بوحدها شحال كتساوي، زاد بخيم شحال كتساوي، ونشوف شي علاقة ما بين هاد الشي كامل وهاد ليكواسيون هادي كاملة اللي عندي، صافي فاش لقيت العلاقة وصلت لهادي. Donc, cette équation est une équation différentielle linéaire du premier ordre que l'on sait résoudre. Bien. Ça fait bien. نمشيو للأخرى. غادي résoudre les équations suivantes. دابا بما أننا ندير لي l'équation de Bernoulli هنا وقال لك في نفس l'exercice résoudre les équations suivantes. Donc غادي نخدم هادشي. غادي نخدم هاد برنولي نيت. عندي الأولى x y prime plus y تيجال x y أس 3. On pose z est égal à y au carré, donc z est égal à هادشي بلا نشوف كيف داروا لهادشي. عندي هادي خدينا هاد بحال خدينا هاد لو شونجمون د فاريابل ديال هادي تقريبا z est égal à y à la puissance 1 moins n. بوزا z كتساوي 1 sur y au carré. Donc z prime كتساوي هادشي. هدى المهم حنا في برنولي كنا شنو كنديرو كناخدو ديك اللي فيها البيسونس وكنقسمو عليها. عاودي قلت لك في برنولي شنو كنديرو كناخدو هذيك اللي زعما هذيك اللي عندها على بيسونس شي حاجه وكنقسمو عليها ياكي. ولا بوزا زاد كتساوي 1 سور هذيك اللعيبه وضرب نقسم. دونك عندي لا بويسونس هنايا عندي y أس 3. فوالا دونك y أس 3 هي m موان 1. دونك غادي نقسم على y على بويسونس m موان 1 اللي هي 3 ناقص 1 اللي هي 2. فهمتوني شنو خصت نقول لكم باش نمسح هادشي. بون هنايا داك اللي فيها البويسونس عندي هنايا راه هي y أس 3 مزيان. دونك غادي ناخد ديما كناخدو z كتساوي y على بويسونس هي y على بويسونس 1 موان n. دابا عندي m شنو هي m هي 3 دونك غادي ناخد y على بويسونس 1 موان m اللي هي 1 موان 3 اللي هي y على بويسونس موان 2 اللي هي 1 sur y au carré. داكشي علاش دار هادي واضحة. خدينا z كتساوي y égal لا خدينا z égal y على بويسونس 1 موان n. ديك الام هي لا بويسونس اللي عندي هي هادي اللي في y بوحدها هي أس 3 صافي. خدينا 1 موان n اللي هي 1 موان 3 هي موان 2 y على بويسونس موان 2 هي 1 sur y au carré. كنظن واضحة. اللي مفهمهاش يقولها لي باش نوقف. وي صحيح.
صافي بوزينا إيكغيك ها شحال تساوي ودرنا لها الديريفي، ها هي درنا لها الديريفي. كنحاول نقلب هنايا في هاد ليكواسيون اللي شي حاجة بحال هكدا. دونك on remplace dans l'équation différentielle E, on obtient x xz' moins 2z est égal à moins 2x. وبلاتي نشوفو هنايا عندي شنو في الأول علاش قسمنا على y n، يعني قسمنا على y 3 فهاد شنو تخرج ليا إلا قسمت على y أس 3 شحال تخرج ليا هنا؟ تخرج ليا x y prime sur y أس 3 plus y على y أس 3 est égal à x. هاهي y prime sur y أس 3 هي هادي مع مضروبة في الموان 2 دونك غادي نقسم على موان 2 وهي موان 1/2 صافي. عندي y sur y أس 3 شنو هي؟ راه هي y أس 3 ناقص 1 اللي هي y أس 2 اللي هي هادي صافي وحصلنا على هادي. دونك هادي هي z prime وهادي هي z منساوش لو موان 2 ضربة في z prime. واش كاين شي حاجة هنايا فاش الموان عاود ضربها في هادي نغوص ليها نكتبها هنايا تخرج لينا موان 1/2 fois z prime fois x moins لا بلوتو سمحوا ليا وي هي هاديك بلس صافي بلس 1 بلس z حيتاش عندي y sur y أس 3 راه هي z est égal à x موان 1/2 حيتاش ديما كنخليو هادي اللي فيها البريم ديما كنخليوها بوحدها. دونك شنو تعطيني z prime plus plutôt moins 2z est égal à moins 2x ضربنا في moins 2 باش نحيدو هادي داكشي اللي خرج لينا. واضحة ولا لا؟ واحد الإكس يمكن نسيت شي إكس أحلام وقيلا لا وين نسيت الإكس نضربها هنا ياك إكس زد بريم موان هادي موان 2z est égal à moins 2x. هادي هي الإيكواسيون ديال برنولي صافي. إلا شي سؤال يبوزي حتى نرجع صافي هادشي نديرو حساب بي نديروها لأن فيها الطغونط باينة فيها شي حريرة هي فين وصلت أنا. دونك صافي نسينا مكملنا وصلنا لهادي هاد الكويسيون كنعرفو نحلوها كنحلوها دوك لي ميثود اللي خرجنا بهم هي زد زد وكنلقاو بارتيكولير ولا سوليسيون هوموجين وكنديرو ليهم الجمع وهي غادا كيما هنا شنو دار Par la méthode de variation de constante, on cherche une solution particulière de E', فيها Z يعني. On pose Z est égal à x au carré lambda, alors Z' est égal à x au